قصة عمر بن الخطاب والست الغلبانة اللي ولادها كانوا جعانين. تخيل كده حاكم بيروح بنفسه يتأكد الناس جعانة ولا شبعانة. النهاردة هحكي لك قصة هتزعلك وهتفرحك في نفس الوقت. قصة عدل ورحمة بطلها عمر بن الخطاب رضي الله عنه. في يوم من الأيام عمر بن الخطاب كان ماشي بالليل بيتفقد أحوال الناس زي ما كان دايما بيعمل. وهو ماشي سمع صوت عيال صغيرين بيعيطوا. قرب من بيتهم ولقي ست قاعدة قدام النار وحاطة حلة كبيرة بس مش باين فيها حاجة. سألها هو العيال بيعيطوا ليه؟ قالت له جعانين يا سيدي، وانا حطيت شوية مية وحصى في الحلة عشان يفتكروا ان في اكل يمكن يناموا ويهدوا. تخيل ست غلبانة ومعاها عيال جعانة ومفيش لقمة في البيت. عمر بن الخطاب وقتها دمعت عينه وقال لنفسه ويلك يا عمر، هتتحاسب على الناس دي قدام ربنا. راح جري على بيت مال المسلمين وشال كيس دقيق على ظهره وقال لخادمه شايله عني يوم القيامة. قال له الخادم انا هشيله عنك يا امير المؤمنين. قال له لا، انا اللي هشيله، انا اللي هتحاسب. وراح بنفسه للست وطبخ لهم وأطعم العيال بإيده وقعد يضحك وهو شايفهم مبسوطين وقال دلوقتي بس قلبي ارتاح. شوف الرحمة عاملة ازاي. عمر بن الخطاب ما كانش بس حاكم، ده كان أب وخايف على كل واحد فقير في البلد. العدل مش كلام، العدل أفعال، واللي بيحكم بجد لازم يكون قلبه عارف يعني ايه هتتحاسب. لو القصة دي لمست قلبك اعمل لايك وسبسكرايب وخلي غيرك يسمع عن عدل عمر.